مساء الخير ومساء السعادة ومساء العافية عليكم البنات. ونبدي فيديونا بالصلاة على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكن حبيباتي؟ شخباركن؟ ان شاء الله الكل بخير. ورجعت وياكم بفيديو جديد، واليوم قررت انزل لكم فيديو اليوم القرقيعان. طبعا يعني هيك بسيط، بس حبيت اشارككم يعني القرقيعان وهالسوالف هاي وتحضيرات اكيد مال الجهال. طبعا هذا عندنا قرقيعان، طبعا هاي يسوون هيك شلون الخلطة مال الحلويات هاي عند هذول الحلويات. فاني سويت وياها تقريبا كيسين مال شامية، هيجي انا سويتهن وخلطتهن كلهن سوا. وطبعا جايبة انا الاكياس مال القرقيعان، فان شاء الله راح اسويهن هسه وياكم وراح اشوفكم. يعني هو فيديو بسيط وخفيف واتمنى يعجبكم. وطبعا ريما محتلة الفيديو، طبعا هسه اكيد راح تشوفونها. يعني هو القرقيعان يعني فرحة للجهال اكيد. فهسه راح اشوفكم ريما واشوفكم ابني همين بالمدرسة اليوم الصبح. والله هو مو مدرسته اهلية، فطلبوا قالوا عنده شو اسمه اللي عنده ملابس يجيب ملابسه مال القرقيعان حتى نسوي لهم احتفال. طبعا هي المعلمة اللي مصورتهم، فدزت على الجروب كم مقطع، فحاولت يعني انشرهن هنا، بس كان المقاطع شوية يعني بيهن اغاني فمال قرقيعان خالين، فخفت يعني من الحقوق، فنصيت الصوت وخليت بس الصورة، يعني مجرد شوية احتفال، يعني أشارككم احتفال الأطفال وهيجي. يعني تعرفون انتم كل سنة يلا تصير هاي مرة، فالأطفال على كل شي يفرحون، وهاي الفرحة أكيد إلهم. فأني همين صورت لكم وأشوفكم الترتيبات وهاي الشغلات يعني مال القرقيعان. احنا كل سنة الصراحة نسوي يعني الأطفال، هي فرحة أكيد، فهيجي نحضر أشياء بسيطة. وهنا شوفوا ريما، ريما كل ساعة تمد ايدها وكلها ايدك. فهي ماكو ما خلتنا، كل ساعة تلعب. وشو المشكلة؟ بس تاخذ هيك بس تلعب وتذب، يعني لا تاكله ولا شي، بس يعني تشوف شي هواي فتحب تلعب. وهنا هم خليت على أساس ابني عود يصورني شوي يعني هيك تصوير بسيط كم واحدة سويت وياكم. يعني أنا قلت هذين الأكياس جبتهن وين المشتريات مال رمضان اللي شوفتكم إياهن. فأنا أدري بنفسي بعد ما أطلع وفد شي فجبتهن، بس هاي الحلويات لا والله زوجي جابهن خطية وجاب وياهن همين هاي الذرة، فسويتها بالبيت وخلطتهن كلهن سوية وهيجي حط كم حلوية على شوية شامية وهيجي، يعني هي فرحة للأطفال. هنا مثل ما تشوفون نترس الكيس. هنا همين الحلو بيهن إنه هن يعني بيهن لزقة فينسدن وسهلات، يعني أحسن من الأكياس العادية، وهمين حلوات يعني ناسكات ومرتبات. فهنا شوفوا كم واحدة سويت. طبعا الصراحة يعني هواي سوينا، لأن بعد أطفال تعرفون أطفال الشارع كلها تجي، وحموين همين أطفالهم يجونا، فأكيد لازم نسوي هواي على مود يكفي. يعني هسه حتى من وزعنا يعني تقريبا زادن كم واحدة من عندهن. فهمين انطيناهن للجهال. وطبعا بس شنو أنا على أساس عود ردت أرتبهم، يعني على مود بعد على مود أصورهم هيجي وتصير مثلا ترتيب حلو وهيجي. بس شو تسوي؟ تعرفون بعد الأطفال من يريدون ياخذون شي كلها عرق، كل من يقول أريد يعني ما يخلون براحتنا نوزع أو فد شي. والله كنت على أساس عود أرتبهم ونسويهم شلون طابور، وحتى يصير يعني شكل حلو ونرتبهم ونصورهم. بس بعد وين تقدرين تسيطرين على الأطفال انتي؟ خطية زوجي ظل محتار، صعد فوق القنفة فوق الكرسي، يلا قدر يسيطر عليهم، لأن ما شاء الله هم يردون بس ياخذون. وهنا شوفوا كملنا طبعا التوزيع. طبعا الأكياس همين شوي ما كفت، يعني غراض هواي عندنا، فحاولت خليتهن بهيجي بأكياس عادية. هنا هذا ابني شوفوا طبعا هو شابع رقص اليوم بالمدرسة وصور يعني هيجي مقاطع كم مقطع صورتهن وياكم همينة. طبعا هو بصف الثاني ابتدائي. وهنا همينة ترتيب المعلومات، والله خطية يعني ترتيبهن كلش حلو، تصويرهن والله ما مقصرات، والله كلش حلو تصويرهن وترتيبهن. حتى العام هم همين شو سووا، بس السنة والله أحلى، والتصوير همين أكثر مصورين. يفدزوهن على الجروب، فأني اخذت من عندهن كم واحد وهيجي خليتهن بالمونتاج. بعد تعرفون فرحة الجهال يعني ما تنوصف والله بهيجي شغلات. اشوف ابني هنا واقف على الرحلة وشابع رقص. هنا شوف هو شوية ناعم يعني ما يبين، هنا واقف بالوسط فما يبين كل هاي. اي بس المهم يعني طالعة صورته، وانتم تعرفونه لان شايفينه انتم هواي بالقناة. اي وحبيت اليوم اشارك وياكم، والله انا قلت انزل فيديو بس غير شي، بس قلت لا خلي اليوم اشارك مال القرقيعان، بما انه اليوم قرقيعان فاكيد ما اريد اضيع اليوم، وان شاء الله غير باكر ان شاء الله انزل لكم غير فيديو ان شاء الله. وطبعا شوفوا هنا فرحة الجهال، والله يديم عليهم الفرحة إن شاء الله. اي والله الله يديمها عليهم وعلى أطفالنا أطفال العراق أجمعين إن شاء الله. ربي يديم عليهم الفرحة وما يشوفون حزن بحياتهم، وربي يوفقهم إن شاء الله بدراستهم، آمين يا رب العالمين. وإحنا هسه مقبلين طبعا على امتحانات همين، ربي يوفقهم وإن شاء الله النجاح للكل، آمين يا رب العالمين. وهنا شوفوا لي ريما، طبعا ما تخليني اصورها والله شلعت قلبي قوة اصورها. شوفوا هنا ترقص على الموسيقى مال بالتلفزيون، طالع اعلان بموسيقى فترقص عليه ما تقبل تثبت. شوفوا ما شاء الله. وهنا مثل ما تشوفون هنا صورنا لكم شوية مال التوزيع، قلت لكم والله ما خلونا اصلا نصور. شوفوا يعني صارت كتلة. شوف زوجي وقف على الكرسي خطية، يعني ما يسيطر عليهم، كلهم يعني يردون ويتعاركون، كلهم والله موجود يعني هواي هو الأكياس وكلها راح تاخذ، بس راح تعرفون انتم الجهال ما عندهم هيجي شي، كلها مستعجلة تتاخذ. وهنا همين طبعا خلص طبعا التوزيع، نوب صورت ريم لكم شوية همين، فشلعت قلبي قوة تخليني أصورها. وهاي بنت حماي، طبعا هاي بنت حماي أخذت وتريد مرة ثانية تاخذ. أي فشوفوها تقول لهم أريد، هسه يا ريت ياكلون، هسه مجرد بس يريد ياخذون. هنا ريما ما تخليني أصورها، شوف أجرها هنا تريد أختها تشيلها، تقولها طلعيني، تريد تطلع، يعني شوف الجهال بالشارع وهاي تريد تطلع وياهم، والله ما تريد تقعد. اي فبقى تعرفون انتم الجاهل من يشوف واحد برا بالشارع وجاهل هيجي كاظ الباب 24 ساعة بس تطلع. اي والله شلع قلب ما تقعد، على يوم تروح والله يستر. من تشوفوها من اجرجر بيها جرجر قوة تخليني هيجي اصورها. ريما شوفوا هنا عندها چيس مال قرقيعان وانطينها بيه شامية وحلويات، ليش تريد تطلعها؟ شوفوا شلون تحاول تطلع الچيس ماكو ما تقدر. شوفوها هنا أنا طلعت الطيت هي وقلت لها نب راحت وين؟ خذتها وراحت قبل تريد تروح للشارع. شوفوها كاظ الشارع. طبعا هنا هذا الفيديو البسيط، أتمنى يعجبكم وينال على إعجابكم. وطبعا لا تنسونا باللايك والاشتراك والجديد يفعل زر الجرس، ودمتم في حفظ الله ورعايته، ومع السلامة، باي باي.